هي من ايدي يا حلوة. شو عم تعملي؟ وأنا عم بقول ليش الحليب عم يخلص. أختي أنا أكلت معلقة وحدة مو أكتر، بس مشان دوقها والله. ليش عم تكذبي علي؟ شوفي هالطفلة كيف فرطت من البكي، طعميها بسرعة. كيف بدي طعميها وهو فاضي؟ معلوم، لأنك أكلتيه. بس بصراحة هي الطفلة محظوظة كتير، شوفي شو عم تاكل ونحن شو عم ناكل، عم ناكل خبز وشاي وبس. احمليها، رح شوف شي حدا يجيب لها حليب، ورح جهز لها إياها بإيدي وجيبها، لأنه ما فيني أعتمد عليكي. ماشي أختي روحي. شو بك خوفتني؟ كنت عم ساوي حليب لندى، بتصدق إني شفتها عم تاكل الحليب تبعها؟ مين هي؟ حنان. عادي، مين فينا ما أكلها بالطفولة؟ إيه أنا ما أكلتها. رجاء لما تطلع لبرا اشتري لي علبة تانية، اتفقنا؟ Of course. فلوس؟ أكيد رح أعطيك مصاري. بابا شو عم تعمل؟ مو شغلك، ما بيخصك. وين راحوا المصاري؟ ايه أصلاً ما في مصاري. أنا تركتهم هون. بتكون مخربط. بابا وينهم؟ وين راحوا؟ وين راحوا يعني؟ وين رحتوا فيهم؟ اجوا الاسعاف واخذوا امي على المشفى مشان تولد. كان ان شاء الله ما بترجع لهون، انا فيكم مو مخلص لحتى تولد من جديد. الله ياخذكم. روحي من وشي، روحي من هون، بعدي هيك اتركيني بحالي، بعدي. بدك ارجعي امي حبيبتي، امتى بدك ترجعي؟ امي بدي. قتلتيها وهربتي وتركتيني اتحمل المسؤولية، حرام عليكي، ليش تعملي هيك ليش؟ مريض انت ولا شو؟ شكلك جنيت على الاخر، من وين عم تجيب هذا الكلام؟ ولا مثل العادة مانك بوعيك؟ حبيبتي خلص اهدي، لا تعصبي حالك، احكي لي شوفي شو صاير، عن شو عم يحكي؟ للمزيد من الأخبار تابعوا واش.